السلام عليكم. عافاك، كنصور واحد ال concept وبغيناك دوز معنا في واحد اللقطه. مرحبا. شو السمية ديالك؟ امين. انت منين نعيط لك شير لي. مرحبا. شكرا. السلام عليكم، عافاك واحد crêpe Nutella Pringles. عندك 40 درهم. ماشي انا اللي غنخلصك، السيد اللي هو اللي يخلصك. امين. Allez allez allez، سي امين، allez. تلقى واحد كتلقى واحد صغير قد فيه الرموك مترو وكتلقاه مسير كيبيع شركه. المبارد. مسير شركة على قدها، تلقى واحد قد الرموك كيدور في السواق الماء بارد. والله اخوتي، بيني وبينكم ما كذب، يعني داكشي ارزاق اخوتي، كيبقى ارزاق والله يسهل على كل واحد. حطيت راسي على راس امي. على راس امي. الله يهديك، فين امك؟ انا راه بالي غير باك وحيدين، باك الزيت حيتو قدام مول الفران. اخوتي، نقول لكم اللي عنده شي والد الله يخليها له، اللي عنده شي والد الله يخليها له. الشاشر وانتي ليا حياتي. خويا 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 العالم. هاد الخويا الاخوت، هاد الخويا العالم بوحدو. تحياتي ليه، تحياتي للناس ديال الفلاحة. اخوت، واش خصك يا مقرد؟ خصني بولو باش نتبرد. بولو يتبرد. تبرد الرد. دد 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 دد. دد. شوف شوف، كاين راسك مريح على البحر، دايزه شي وحده شاده تقول لها الزقرزق. راسك ما تحيد، راسك ما تحيد. شنو؟ بحال وقفت شحال ساعة وقفت. اختي دابا ديال اختي دابا عافية. مرحبا سيدي. بيني وبينكم الخوت. شحال؟ ما تعرفوش هذا. هذيك فورمه. ما عرفتش انا هادشي واش كيقراو له ولا هادشي اخوتي. صايبه فورمه 8 مليون. لا، ما مسواش في 100 مليون. ري صايبه طلع الفورمة باش يكون عندي دري عندي فورمه. النصيحة للناس اللي جالسين في الدار ما كيخرجوش. خويا سقسي. علاش اخويا؟ تفضل. واش تنصح الناس اللي دائما قاعدين في الدار ووحدهم ما يخرجوش؟ ما يخرجوش كامل، ديما مريحين في الدار. ديما مريحين في الدار، واش تنصح؟ اواه نقول لهم اودي شو اخرجوا شوفوا الجو باش تحلفوا، والله ما تزيدوا تخرجوا. الخوات، هادشي عندهم في الجزائر ماشي عندهم في الجزائر. يعني بنادم جالس في الدار الا بغى يحلف ما يعاودش يخرج، يخرج لعندهم خواتي الشوارع ديالهم. علاش انت كحل ووالدني انا بيض؟ الوليد، نسولك واحد السؤال ما تجرس مني قلة الصواب. نقولوا شنو؟ علاش انت كحل ووالدني انا ابيض؟ حتى انا وليتي فاش كنت قلت لك كنت شاب بحالك وكانوا عينيا زرقين هيك حال. وعلى انا الولد الا كبرت انا نولي كحل؟ لا لا، الوالد ما كاين لا بيه الكافيه. وانا مال امك تدا فيا واخا انا كحل. وحال الولد كانت لابسه مضادرة. علاش الوالدة ديالك ما كانتش دايرة النظر ديالها اخويا؟ الخدمة الخدمة. هذا كوسف. الخدمة الخدمة، واش ما غاديش نقلب لك على خدمة؟ والله لا صراحة ما اخويا، معليش انا خوت الله يسهل على اي واحد اللي ما خدامش الله يسهل عليه بشي خديمه، واللي خدام الله يزيد. حتى انا وليت مصحاب دوك السبيكسات. وامي واش ما بقيتيش حرقتي ولا؟ حرقت. اش حرقتي؟ حرقت واحد الطاجين. اجي علاش راكم فوق هذا الموطور؟ اقول يا مالك. انا وليتي انا بغيت السبيكسات. ما تولي مصحاب السبيكسات. وين ولي نهرس انا الرويده الفوق. واش عارفه انت فوقاش راكبه ولا لا؟ الموطور. راه لا بيرانس هادو البوليس وكل شيء. دبر راسك دبر. انت راك راكبه فوق البوليس. برك برك تم برك. الحاجة شو الحاجة ولات مصحاب دوك السبيكسات، حتى هي قالت لك عتهز الروايد الفوق، حتى هي عاسكا برك. رايتك راه كبار الطوموبيل راك خدير مالك على هذا. الموتور، الله يعطيها بريك الصحة. بريك، شوفي بريك. المهم بريك على الوسط. الدريري هذا الله بريك يخلي له الوسط. ديك الميمه الوسط، الوسط. ديالو، اي واحد الله يخلي له الميمه ديالو. سكت سكت، شتي فوق راسك ولا لا؟ ولا نتحس بيك ساهل؟ يلا هز الرويده نشوف. بغات تولي حتى هي من دوك الناس ديال ستافيك اخوات. ما هزيتهاش هاي. سكت سكت سكت، درك صدق تهرب بك وتولي. سكت يا ولد، راك يهرب. معيور بالقرايه. شافك مبهدله وحالتك زعما في الزنقة ما يكونش واخد الدار، وعندك الدراري مشطونين وميسخين، والراجل عندك زوين وطويل وانت كتباني كبر منه، ما يقولوش عندك هاد الدار. وسمحي لي عندك تقلقي، سمحي لي، واش مجلسه معاك امك في الدار؟ اه جالسة معايا. وراجلك صابر عليها عادي، حيت صراحة خاصها تمشي لدار، راه حشومه، الراجل زوين وشاري لك دار وعندك الوليدات وهذا، وسمحي لي لا تقلقي ولا شي حاجة، ولكن خاصها تمشي لدارها، وسمحي لي. عاد شنو غديري؟ وديتي ليها بحالتك لدارك. ما تقلقتي مني، زدت في واحد، سمحي لي. لا لا، احسن حاجة دير سيري لداركم وسمحي لي يا صحيبتي، سمحي لي، نوضي سيري. المهم الخوت هاد النوع هاد راهم كاينين وما تعطيهمش فرصة يهضروا اكثر. الخوت طماع، رد بالك من النقصان. عطاتها التليفون الخوت، هي هذا الخوت طماع، رد بالك من النقصان. شحال من واحد كيبغي ياخدها كاملة كيخليها كاملة الخوت. وتحياتي لكم الخوت، وما تنساوش ديروا لنا شي like، اشتراك الخوت، ودعمونا شوية. وتحياتي لكم، والله يفاجئها على اي واحد الخوت.